نظافة الفلتر ممكن تكون عملية بسيطة جدا، وممكن تكون سبب كبير في إنه الحوض بتاعك كله يفشل. الحاجة دي بتعتمد على الخطوات اللي انت بتتبعها وانت بتنظف الفلتر. الليلة حنتكلم عن الطريقة الصحيحة كيف تنظف الكانستر فلتر بشكل خاص، وكيف تنظف باقي الفلاتر كلها بشكل عام. أنا عامر محمود، محارب سرطان، ودي أحواب عامر. قبل ما نفتح الفلتر ونبدأ النظافة نعرف معلومات بسيطة. الفلتر هو البيت اللي احنا بنجهزه للبكتيريا عشان هي تفلتر لي الموية، وايضا هو المكان اللي بيلم لي الشوائب كلها الموجودة في الحوض. فالشوائب دي مع الزمن بتقوم بتكتر وبتملى الاسفنجة الموجود اللي هي الميكانيكال فلتريشن، بيبدأ تضيق البيت ده او يبدأ يضيق البيت ده على البكتيريا الموجودة. فإحنا في عملية النظافة بنحاول إن إحنا نرجع الإسفنج يكون نظيف والميديا تكون نظيفة عشان البكتيريا تلقى أماكن أكبر تعيش عليها. وأول حاجة حنعملها نفرش فوطة أو بشكير، لأنه إحنا حنملى الحتة كلها موية. كمان لو قدرت تفرش فوطين يكون أحسن. وللناس اللي شافت الفيديو بتاع تجهيز الحوض، متذكرين لما قلت بتحتاج سطول كتار أو جرادل كثيرة؟ هنا جدول الجرادل. وأول حاجة ببدأ أنظفها اللي هي الانتيك والأوت فلو. زي ما شايفين الطحالب الموجودة بشكلها أبدا ما جميل، ودي كمان حاليا هي ما كثيرة، لكن لما تبقى كثيرة بتنقص الفلو بتاع الموية. وطبعا بننظفهم بفرش زي دي. طبعا الفرش دي عبارة عن ياي ممكن نقول عليه أو زنبرك موجود فيه فرشة من الطرفين. يا جماعة نخلي بالنا ديل قزاز وبالساهل إنهم ينكسروا. كل اللي بنعمله إنه إحنا بنجيب الفرشة ندخلها بالصورة دي، ونبدأ ننظف طبعا يا جماعة لازم نكون حريصين جدا، لأنه الحاجات دي معمولة من القزاز وسهل جدا إنه هي تنكسر. وزي ما شايفين نظيفة جدا. طبعا ليلي بايبس بننظفها من جوا ومن برا. كذلك الهوز أو الخنطوش بنفس الطريقة بندخل الفرشة زي ما شايفين الفرق ما بين ده وده. شايفين رجع زي الجديد. هنكمل على الباقي. وزي ما شايفين رجعت التيوبس نظيفة جدا. حاليا نمشي للفلتر. الفلتر اللي عندي اللي هو فلوفال 307 كان عملت له ريفيو قبل فترة، وده يعتبر باقي ريفيو، فلو عاوز امشي شوف الريفيو بتاعه. في البداية كل اللي بنعمله ان احنا بنفضي الموية الموجودة في الفلتر داخل الجردل. قبل ما اكمل اشرح انا ليه شلت الموية بتاعت الفلتر. زي ما عارفين الموية الموجودة عندنا
فيها كلور، واحنا عارفين انه الكلور بيقتل البكتيريا، واحنا عايزين نحافظ على البكتيريا الموجودة. اذا كيف ننظف الفلتر؟ احنا بننظف الفلتر من خلال حاجتين. اول حاجة اللي هي بنشيل موية من الحوض، ودي الحاجة اللي انا بعملها دايما، انه انا بشيل جزء من موية الحوض وبنظف فيها الفلتر، او انه انت تجيب لك موية وتشيل منها الكلور. يلا الحاجة دي ممكن تأثر تأثير بسيط، فعلا ما في كلور، لكن مثلا البي اتش، الهاردنس، الكي اتش، الحاجات دي ممكن، مش لازم، ممكن تأثر على البكتيريا. لكن لما ننظف الفلتر بنفس موية الحوض، إذن كل الكيمياء بتاعت الموية حتكون واحدة، فما حنخسر كتير. زدت موية لأنه دي ما كفاية. نفتح الفلتر، نتأكد إنه ما فيه موية. شايفين؟ دائما الفلاتر بيكون فيها سمك أو ده مشاوين، اصبر. طبعا زي ما شايفين أنا لقيت واحد، وده الثاني، وفي ثالث. أطلع. الشرمب والسمك الصغار دائما بيتحبسوا في الفلتر. أيوة هذا. تمت العملية بنجاح، ما في شرمب. ما تخافوا، الشرمب حيبقى كويس. طيب في البداية كل اللي بنعمله احنا خلينا الاسفنج على جنب، لأنه هو أكتر حاجة فيها فضلات، فحنخليها على جنب أول، ننظف الحاجات البسيطة، بعدين في الآخر نرجع للاسفنج. دي كمان أنا حخليها. حنبدأ نطلع التريز، وكل اللي بنعمله بنديها هزة بسيطة، نطلع كل الجنك الموجود جوا، أو ممكن بس بكل بساطة إنه إحنا نغطس ونطلع أكثر من مرة كده، الفضلات حتطلع. ونرجع تاني للتأكيد. طبعا ما لازم ننظف النظافة بتاعت إنه هي تكون سبوتلس. نجي نطلع البعديو بنفس الطريقة. ده التري المصيبة اللي هو فيه الميكانيكال فلتريشن بتاعتنا. التريز دي ممنوع انه هي تنشف، لو نشفت البكتيريا بتموت، فحخليها مؤقتا هنا، وحمشي انظف الكانستر وانظف المروحة والامبالر في الزمن ده، وديل خليهم هنا على راحتهم. انظف ديل وحتعرفوا ليه بعد شوية. كمان لقيت شرمب هنا. شايفين ديل 2 هرجعهم الحوض. طبعا أنا ما قادر أصور للأسف، فحشرح لكم بالضبط كل اللي حصل لنظافة المروحة أو نظافة الهيد. لسه في موية. بكل بساطة كل اللي عملته فتحت الهيد، طلعت المروحة، نظفت المروحة، اتأكدت انه كل شيء الاورنجز الموجودة او البلاستيك الموجودة كلها سليمة. لو في حاجة محتاجة نظافة، لانه دي بتقلل الفلو، فعشان كذا بنحتاج ان احنا ننظفها.
نرجع نقفلها تاني. أيضا في الفلتر ده تحديدا البرايمنج عنده فتحة، كمان نظفته نظافة بسيطة، ونتأكد إنه مجرى الموية المدخل والمخرج بتاع الموية يكونوا نظيفين. أما للكانستر الموضوع كان بسيط، موية انتهى الموضوع. شايفين كمية الوساخة؟ طبعا المش الأبيض ده احنا ما بنعيد استخدامه، خلاص ده بيترمي. والله الاسفنج ما بالوساخة اللي أنا كنت متخيلة. يلا دي كل اللي بنعمله إنه إحنا لا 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 وسخان، ماسك الوساخة جواه. كل اللي بنعمله إن إحنا بس بنعصر الاسفنجة داخل الموية عشان نطلع كل الوساخة اللي هي ماسكاها. شايفين لون الموية؟ موية لونها قلب بني. بكده الاسفنجة رجعت زي الجديدة. يلا البري فلتر شوي ممكن تكون هي اللي أخذت الوساخة كلها. طبعا نظفنا الاسفنج. البري فلتر سبونج يعني ما أنظف شيء في الدنيا، لكن هي أصلا دورها إنه هي بري فلتر، إنه هي تفلتر قبل ما الفلترة تبدأ. يلا في ناس بتقول لك للاسفنج أو تحديدا للفلترة الميكانيكية أنت ممكن تستخدم الموية بتاعت الحنفية عادي. أيوة فيها كلور وممكن تقتل البكتيريا، لكن بيقول لك إنه دورها أصلا ما إنه هي تعمل لي مستعمرات بتاعت بكتيريا، دورها الأساسي إنه هي بس تمتص لي أو تمسك لي الفضلات الموجودة. أنا ما قاعد أعمل كذا، لكن لو عملت كذا ما غلط. لكن لو أنت عندك فلتر اسفنجي طبعا أكيد غلط، لأنه ده يعتبر البيت الأساسي بتاع البكتيريا بتاعتك، فما ممكن إنه أنت تجيب أي موية، لازم تكون موية الحوض. ننظف باقي الحاجات. طبعا التفاصيل دي تفاصيل بتخصك أنت، يعني يستحسن إنه أنت تنظفها عشان ما تجيك أي مشاكل. تتأكد إنه كل المداخل والمجاري تكون نظيفة. أيضا ممكن تستخدم فرشة أسنان. طبعا الفرشة اللي قلنا ما هتستخدمها في أي شيء تاني غير الحوض، يعني لو في شوية طحالب أو في حاجة تنظفها. حاليا الميديا بتاعتنا كلها نظيفة، البري فلتر جاهز ونظيف، هنرجعه مكانه. الاسفنجل عندي أيضا نظيف. بالنسبة للمش، المش لازم يتغير كل نظافة فلتر اللي هي تقريبا كل شهر. بدأ ينكب هنا. بعدين عندنا الميديا بتاعتنا هنرجعها. صراحة الفلتر ده أنا معجب بطريقة عمله. بنغطي التري الأخير وبكذا الفلتر بتاعنا جاهز عشان يرجع. وزي ما شايفين حاليا الفلتر اتملى موية،
لكن دي كمية الموية اللي خسرناها، فلازم أزيد موية. وزي ما شايفين كذا رجعنا الموية، الفلتر اتملى موية وبقى جاهز إنه هو يشتغل. في حاجة إضافية أنا بعملها ما لازم تعملها، لكن أنصحك إنه أنت تعملها، اللي هي أنت تضيف بكتيريا. أيوة، الميديا اللي عندنا البكتيريا اللي فيها موجودة وعايشة، لكن أكيد في العملية دي إحنا خسرنا جزء من البكتيريا دي، فبحاول إنه أنا أجدد البكتيريا دي. مثلا أنا بستخدم سيكام ستابيليتي، ممكن تستخدم API كويك ستارت، ممكن تستخدم أي نوع بتاع بكتيريا. الهدف منه إنه أنت تجدد البكتيريا وتساعد الفلتر إنه هو يصل للطاقة القصوى. لكن لو ما أضفت البكتيريا ما في أي شيء غلط، بالعكس حوضك حيمشي طبيعي. ومعلومات إضافية راجعة مع بعض، حتى لو قلتها في الأول عادي مش علي هعيدها. لازم تنظف الفلاتر، الفلتر على قد ما هو المخزن بتاع الأوساخ والفضلات اللي عندك. لو ما فضيت المخزن ده، الفضلات والأوساخ الموجودة حتجي وتظهر لك في الحوض. ممنوع منعا باتا، وانتوا عارفين المعلومة دي، انه احنا نستخدم اي موية بدون ما نشيل منها الكلور، لانه الكلور بيؤدي الى موت كل البكتيريا اللي عندنا، وكذا احنا هنخش في مشاكل. وبالذات لما تنظف الفلتر لازم تستخدم موية من الحوض، يفضل تستخدم موية من الحوض او موية ما فيها كلور. يعني جيب برايم، جيب جندل بتاع موية وخد برايم، وبعد ذاك نظف الفلتر. المش الابيض اللي انتوا شفتوني هو ما كان ابيض، كان بني. مهم، المش الابيض ده هو الحاجة اللي بتنظف لك الموية وبتخليها لك كريستال كلين، لكن ما بنقدر نستخدمه مرة تانية، فبنرميه وبنجيب واحد جديد عشان نصل للمرحلة دي إنه الحوض مويته تكون شفافة. لكن الاسفنج بنغسله بننظفه وبنرجعه مرة تانية. يفضل إنه أنت تضيف بكتيريا بشكل دوري مع تغيير الموية، أو بالذات مع نظافة الفلتر. ما حاجة أساسية، لكن حاجة بتساعدك وبتساعد حوضك، وأنت بصراحة محتاج أي شيء يساعد حوضك. ما نهمل الداخل والطالع والهوز بتاع الموية، لأنه أغلب الأحيان مشاكل الفلو بتكون منهم لأنه هم يتملوا بالطحالب. لازم يكون عندك جرادل كثيرة، وأيوة أنا بعيد جرادل دي ومصر على جرادل. لازم يكون عندك جرادل كثيرة عشان الفترة اللي أنت بتنظف فيها الميديا عندك، بالذات الميديا البيولوجية، لازم تكون في موية، ما تخليها تنشف، لأنه لو نشفت كده البكتيريا اللي فيها كلها حتموت. عامل ركز، أنا قاعد أعمل في شنو؟ يعني بطبيعتها يعني تنظف الموية بتخليها كريستال. شنو كريستال دي؟ أوكي عيد. وين قهوتي؟ وبكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك الفيديو ما تنسى تعمل لايك، وإذا ما مشترك في القناة أنصحك إن أنت تشترك وتفعل جرس التنبيهات عشان توصلك الفيديوهات الجديدة أول بأول. كان معاكم عامر، ونشوفكم في الفيديو الجاي.